السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الاصدقاء ديالي والصديقات ديالي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وكل عيد انتم بخير يا ربي، بالصحة والعافية واش ما تمنيتو. هذا الفيديو درت واحد الوصفة للشعر زوينة زوينة البنات، اللي باغا تقوي الشعر ديالها. هذا الشيء زوين زوين للشعر، وحاجه اللي هي سهلة ما غتلقاوش فيها مشكل يعني كثير اللي غادي. المهم الطريقة اللي هي زوينة وغزاله وغتخليك الشعر ديالك قوي ويطوال لك بالزربه ويخليه رطب، لان فيه واحد الخلطة اللي هي عجيبة وخلطه اللي هي سحريه. ما نقولش لكم عندي هنا شحال من وصفه، اكثر من 10 وصفات. انا نقول لكم داكشي اللي عقلت عليه انا درتو. هذه مريوت، ها هي باينة كتشوفوها، هذه الريحان، هذاك سميتو اش كيقولوا لي، السدر، الورد، شنو نقول لكم، الورد، العرعار، غنقول حتى العيا ولكن راه بزاف، قرنفل، اش تيقولوا لي واحد. المهم بزاف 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 د الحوايج، ما نعاودش لكم داكشي اللي درت. انا مشيت لعند العطار وقلت ليه دير ليا، قلت ليه شنو دير، ولكن درت انا شي حوايج وزدنا شي حوايج اخرين ما نعاودش لك الحوايج. عرفتي الريحة اللي كطالعه منهم، والريحه غزاله غزاله غزاله، عرفتي تشمها في شعرك وتشميها. المهم الريحة اللي زوينة وغزاله، بزاف المواد هنايا، الورد، كلشي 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 زوين. والازير، الازير حتى هو. هادشي اللي عقلت عليه، هادشي اللي عقلت عليه. نتوما غتمشيو للعطار غتقولوا ليه دير لنا داكشي ديال، قولوا لي داكشي اللي عرفتو نتوما، واللي بقى قول ليه دير لنا داكشي زعما اللي كيديروه في الشعر. خزامة، الخزامه عرفتي الخزامه كي كتخلي لك شعرك والبروده اللي فك البرودة في الشعر، ولا فك تحسي براسك ضرك، تحسي براسك عيانه. المهم هادشي زوين، غنصايبو واحد الطريقة انا ولا لا بديت نصايبو وانا نقول والله تنديرو هادشي، ما غنديروش انا كله هادشي. انا درت في الكاسرونه، درت الزيت ودرت خويت داكشي اللي غندير في القرعة على ود حنتي خصني نشقق به راسي، وماشي نشقق به راسي ما نعرف راسي مثلا ما خارجاش اولا ما مثلا واحد يومين ولا 3 ايام عاد نغسل راسي. هادشي اللي ندير اللي غندير انا ما عنديش مشكل ان ندير، ولكن بالنسبة لي ما تبغيش تخليه يوميا، تخليه يعني كل نهار تخليه يوميا ولا هادي، ديروا غير شوية ديروا غير نهار وتحيدوا وتغسلوا صافي وتغسلوا. عرفتي شعرك غيولي. وما نعاودش لكم على غير الزيت والعرعار ثاني، الا ما بغيتيش ديري هادشي كامل، الزيت والعرعار، الزيت والعرعار وهادي مريوت غزاله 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 للشعر. انا هنا غندير مريوت ديالي، ها هي مريوت راها واعرة للشعر. هذا دابا غندهنوه بالزيت ديالو، هذاك الشيء ديالو خصها تهزو هاد الشيء وتشقوا به وتبقاي تحكي على شعرك، تفرقي كل فرقه وتحكي على شعرك مزيان، ماشي مشكل. صافي غير شوية كيبدا يغلى بحال هكا، كتحسوا بداك الشيء راه بدا كيدخلو هذا، صافي كطفي عليه صافي. مريوت راه مزيانه للشعر، مريوت راه تحيد لك ديك الشقيقة في الراس، برودة الشعر كطولو. والله الا اللي عنده الصلعه ولا اللي عنده الشعر ما تينبتش ليه بزاف يدير هاد الوصفة ويتفكرني. صافي انا غنطفي عليها، صافي انا طفيت عليها، غنخليها تبرد شوية باش ما ديرش ليا طرطقش ليا القرعة، تبرد شوية على نديرها ونزيد عليها الزيت الاخر. دابا انا غندير عليها الزيت، ها هي كي كتشوفوا صافي بركة. وغنحكم نسد عليها مزيان، انا نسد عليها مزيان، انا نسد عليها مزيان، ها هي سخونة، ها هي سخونة كي كتشوفوا، هي كتجي واعرة. نخليوها تبرد، غير تبرد شوية.